ايش راح نسمع منك يا مبدع؟ راح اسمعك للوطن. إيه، نسمع للوطن، يستاهل الوطن. اي والله يستاهل. ايش قلت للوطن؟ ايش وقت تصفى وش وقت يلا الضحك يرسم على الشفه. الله الله. جبناها تعب من المهد لليوم وتاهت والزمن صاير لعب خفه. وش وقت السما ينزاح عن هالغيم وتخلى من الدخن ومن المزن تصفى. ورا الساعة 12 يطفى السياسي بكاس وابن العوز بدموع الفقر يطفى. الله الله. ورا الساعة 12 يطفى السياسي بكاس وابن العوز بدموع الفقر يطفى. ايش وقت تصفى ويانا الوقت سكينة القصاب على الوجه تجرح حادة وشظفة. الله الله. الله عليك. ويانا الوقت سكينة القصاب على الوجه تجرح حادة وشظفة، وسمعت اهوال صار بساحة التحرير. بس موقف شدهني وزادني بلهفة. رجل عايف زوجته وتوهم عرسين وطالع للتظاهر ليلة الزفة. الله الله. وسمعت اهوال صار بساحة التحرير. بس موقف شدهني وزادني بلهفة، رجل عايف زوجته وتوهم عرسين وطالع للتظاهر ليلة الزفة. يا اخي شعب مخلوق من عفة، وقت حمية تلقاه قلوبهم صلفة، زلم تمشي شعب مخلوق من عفة، وقت حمية تلقاه قلوبهم صلفة، زلم تمشي على كف الموت من تغتاظه ويهاب الموت منها وينكتب كف. الله الله. زلم تمشي على كف الموت من تغتاظه ويهاب الموت منها وينكتب كفه. المهم ما ظل حطب ما ماكلت النار، يا لهي هواي ضاقت وشوق التصوير. الله يا عمر، الله يا عمر، قصيدة رائعة.